ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يعتصمون قال يا قوم لم تستعجلون بألسنتكم قبل الحسنة ولو تستغفرون الله لعلكم ترحمون قالوا أطيرنا بك وبما معك قالوا أطائركم عند الله بل أنتم قوما يفتنون وكان في المدينة 9 أرعات يفسدون في الأرض لا يسلمون قالوا تقسموا بالله لا نبيناته وأهله ثم لا نقولن لوالي من شاهد الملك أعلى وإن لشادقون ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أن دمرناهم وقومهم أجمعين وتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآيات لقوم يعلمون ورجعنا الذين آمنوا وكان يتقون ولوطا وإذ قال لقوم أتاتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون رجالا سوة من دون الناس بل أنتم قوما تجهلون فما كان جواب من قومي إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرنا من القدرين ومطرنا عليهم مطرا فساء ما أطر المنذرون وقل الحمد لله وسلام على عبادي الذين اصطفى الله خيرا عما يشركون أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به ضائقا ذات باهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرتها أإله مع الله بل هم قوما يعدلون أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا إله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون أمن يجيب المتأخر إذا دعاه ويسفكه سوءا ويجعلكم خلفاء الأرض إله مع الله قليلا ما تذكرون عمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته إله مع الله تعالى الله عما يشركون عمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين قل لا يعلم ما في السماوات والأرض الغيب لا إله وما يشرعون إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون بل ورد عليه في الآخرة بل هم في شك منا بل هم منا أمرون وقال الذين كفروا أئذا كنا ترابا وآباؤنا إنا لمخرجون
ولقد وجدنا هذا نحن وآباؤنا من قبلنا هذا إلا أساطير الأولين قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين ولا تحزنوا عليهم ولا تكونوا في ضيق مما يمكرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل عسى أن يكون أرد لكم بعد الذين تستعجلون وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون وإن ربك ليعلم من تكون صدورهم وما يعلنون وممن غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذين هم فيه يختلفون وأنه لهدى ورحمة للمؤمنين إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم فتوكلوا على الله إنك على الحق المبين إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع صم الدعاء إذا ولو مدبر وما أنت بهذا الأمي عن دلالة إن تسمع إلا من يؤمن بآيات فهم مسلمون وإذا وقع القول عليهم أخرجنا له ضبة من الأرض تكلم الناس كان بآيات لا يؤمنون ويوم نصر من كل أمة فوجا مما يكذب بآيات فهم يوزعون حتى إذا جاءوا قالوا أكذبتم بالتي لم يؤتوا بهم علما بها علما أما أذقتم تعلمون ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون ولم يروا أنا جعلنا الليل لتسكنوا فيها والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون ويوم ينفخ في الصور ففزع ما في السماوات وما في الأرض إلا من شاء الله وكل آتوه داخرين وترى الجبال تحسبوها خامدة وهي تمر من سحاب صنع الله الذي يتقان كل شيء إنه خبيرا بما تعملون من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فاز يومئذ آمنون ومن جاء بالحسنة فكوبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون إنما أمرت أن أعبد الله رب هذه البلدة الذين حرمنا وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرون وقل الحمد لله سيرهقكم آيات فتعرفون وما ربك بغافل عما تعلمون صدق الله العظيم وبلغ الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين